انما صدقني محمد لو قلت لك ان صوتك وحشنا جدا واكيد وحش كتير من المشاهدين، فايه رايك لو نبتدي نسمع اول حاجه نبتدي بصوت محمد الحلو؟ ممكن نسمع منك حاجه؟ انا محضره لك مفاجاه جميله، معايا اتنين من بيحبوك قوي قوي، موسيقيين ومعروفين، استاذ محمد كرم ومعاه ايضا عازف ايقاع معروف. يا ريت تتفضلوا حضرتكم عندنا، يا ريت تتفضلوا حضرتكم نسمع بقى منك. انا فاجئتهم، هم الحقيقه كانوا قاعدين على اساس انه ممكن بعدين نبدا الحوار، ولكن اولا مساء الخير استاذ كرم. انا اسفه اني ما عرفتش حضرتك، انما استاذ صلاح العسال طبعا، وانا اسفه اني ما قلتش اسمه، انما احنا يعني قلنا له انه انتم من محبي محمد الحلو، وبالرغم انكم اشتغلتوا مع مطربين كتير الا ان انتم بتحبوه بشكل خاص، لذلك اول ما قلنا لهم على طول يا محمد والله جم ما تاخروش عننا. استاذنا الكبير استاذ محمد كرم، اكيد استاذ صلاح العسال من القدام، من اكيد. طب هل لو طلبت منكم بقى انكم تحرجوا لنا استاذ محمد الحلو دلوقتي ويغني حاجه؟ لا ممكن اغني حاجه انت بتحبيها وحببتيني فيها اكتر، انا بحبها وانت حببتيني فيها اكتر. غنوه في مسلسل زيزينيا اسمها عمر اسكندري. انا بحبها جدا يا محمد، بحبها جدا. نقول ممكن نقولها؟ وعمار يا اسكندرية يا جميلة يا مرية، وعدي ومكتوب عليا ومسطر على الجبين، ومسطر على الجبين، لاشرب من الحب حبة وانزل بحر المحبة، واسكن حضن أحب والناس الطيبين، والناس الطيبين. حكاياتك يا زيزينيا حواديت وناس ودنيا، وحكاوي اسكندرية فيها القمر حزين، واما التاريخ يواكي ويتزاحم في المناكب، يتعبى في المراكب، وحكاوي الصيادين يتعبى في المراكب، وحكاوي الصيادين. وعمار يا اسكندرية يا جميلة يا مرية، وعدي ومكتوب عليا ومسطر على الجبين، ومسطر على الجبين. هيلا هيلا وهيلا هيلا، شيال والعمر شيلة، وهموم الدنيا ليلة فيها القمر حزين، واما التاريخ يواكب ويزاحم في المناكب، يتعبى في المراكب، وحكاوي الصيادين يتعبى في المراكب، وحكاوي الصيادين. وعمار يا اسكندرية يا جميلة يا مرية، وعدي ومكتوب عليا ومسطر على الجبين، ومسطر على الجبين. ترارا لاشرب للحب حبة وانزل بحر المحبة، واسكن حضن الأحبة، والناس الطيبين، والناس الطيبين. الله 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 الله.